شوربة البصل الطبية اللي هي عبارة عن بصلة تقشر وتقسم إلى 4 أرباع، ومن ثم تسلق بماء وشوية ملح البحر طبعا، أو بقدونس مفروم، ثم تهرس وتشرب. وهذه الوصفة بدون ما تحطون ماجي ولا ماي دجاج. ووحدة في وحدة قالت لي أنا حطيت فص ثوم هرسته وحطيته في البصل في هذه الشوربة وفادها أيضا، هذه لا بأس. لكن أحط زنجبيل لا، أحط كركم لا، أحط ماي دجاج ماي لحم لا. فأنا أفضل تكون بسيطة، بصل وماي وملح وبقدونس مفروم.